السلام عليكم مشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة، لاباس، مزيانين؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وكما كتشوفوا لي في فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يا ربي، وغنشارك معكم الاجواء د السابع د جباله، كيفاش كنعملوا حنا السابع ديالنا في الجبل. يعني داكشي تقليدي وبسيط، يعني كنعيشوا الاجواء كتكون ما شاء الله، كتكون واحد الاجواء مزيونه بزاف. واللي باقي عندنا حنايا الصراحة جباله، كنوقفوا مع بعضياتنا في الفرح، كيجمعوا الجيران الحباب، يعني كل واحد شنو كيعمل. وهنا كما كتشوفوا الله يخلي لهم يدهم، جا واحد السفنج باش نقول لكم جا كيحمق. هنايا كنشارك معكم، يعني الاجواء كيفاش كانت عندنا. الصراحة كان واحد الاجواء مزيونه بزاف وبزاف د اللقطات ما صورتهمش معكم احتراما الناس اللي كانت معايا، ما خصناش نبينهم. نتوما كتعرفوا كيكونوا الفرح والناس مجموعة كتجي الصعوبة باش تصور يعني كلشي بالتفصيل. صورتكم معي بعض اللقطات اللي جبرت فرصة ديالي هيدا. شنقول لكم، جا واحد السفنج ما شاء الله ما شهيتكم فيه. وتحية كبيرة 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 للجاليه المغربية فيما كانت على الكومنتيرات ديالكم مزيونه، بارك الله فيكم. وكتحيه كبيرة للمتتبعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم بزاف بزاف على الكومنتيرات ديالكم مزيونه، اللي كتشجعوني بها، وجزاكم الله كل خير يا ربي. ومزيد نتمنى تزيدوا تبارطاجيو القناة ديالي مع احبابكم مع صحابكم. وكما كتشوفوا معايا هنايا تبارك الله السفنج شحال نقول لكم جا كيحمق. ما شاهدتكم فيه ليش كنشايوه يسمح لنا. انا كاملة بغيت غير نشارك معكم التقاليد ديالنا د جباله. ملي كيكون عندنا شي سبع ولا شي فرح، يعني شنو التقاليد ديالنا اللي كنعملو هنايا. حنايا كنعملو الشفنج مع اتاي عوض الحلوى. هنايا كما كتشوفوا هنايا شاركت معكم لقطات، من اللحم اللي شرمنا، اللي طيبنا في السابع متسميه. هنايا شحال نقول لكم جا واحد الطياب ما شاء الله غزال، والله يخلي لها يدا، السيدة اللي طيبتنا الصراحة، ونعمه الجيران ونعمه العائلة الصراحة، بارك الله فيهم، كنشكرهم من هنا. وهنا تبارك الله كما كتشوفوا شاركت معكم تبارك الله السفنج، واحد الكمية عملنا تبارك الله واحد الكمية كبيرة كبيرة، وما شاء الله ما شاء الله. حيت حنا الصراحة بالتقاليد ديالنا السفنج، يعني شي حاجة مزيونه بزاف. العواول كيحماقوا عليه، وكيجي سبحان الله الحاجة ديال الفرح كتجي لذيذة. يعني شكون اللي، سبحان الله العظيم الحاجة ديال الفرح كتجيك، شي سابع ولا شي عرس كتجي شي حاجة سبحان الله الماكلة ديالو كتكون لذيذة سبحان الله العظيم. هنا كما كتشوفوا كنصوركم، هنايا الطنجره كيحركوها بالقصبه، القصبة اللي كيعرف قصبه هذه كيكون جديدة، كيجيبوها وكيعدلوها وكيغسلوها وكيبقاو يحركوا بها باش ما كتفرتت لهمش اللحم، كيطيبوه غير بشوية فوق الفحم وكيطيبوا بالعافية الفحم، كتجي مزيونه الطياب ديال الفحم كيجي كيحمق صراحة. هنا كما كتشوفوا معايا هنايا كتحرك غير بديك العكاز باش ما تفرتتلاش اللحم، وكتبقى اللحم مزيونه، ومني كطيب كتبقى ما شاء الله واحد اللحم كتجي غزاله. وهنايا عندنا الحمص ديالنا هنايا حيت عملنا الحمص مع العلاوه. هنا كما كتشوفوا عندنا كفتيره كطيب باش كنلاقموا اتاي للناس. هنايا بدينا كنسربيو للناس اتاي وسفنج تبارك الله. شحال نقول لكم خسارة ما جبرتي فيه نصوركم لقطات مزيونين بزاف، ولكن كنتمنى شي مرة اخرى ان شاء الله ونكون حاضره في شي سابع وغنشارك معكم بالتفصيل. هنايا بدينا كنعطيو للناس ياكلوا العشاء ديالهم، حيت حنا كنعملوا السابع بالليل. هنايا بدينا كنعطيو العلاوه، عطينا العلاوه كنعطيو السفنج واتاي هو الاولاني، ومن بعد كنعطيو العلاوه وعاد كنعطيو اللحم مورا العلاوه. وهنا كما كتشوفوا معايا هنايا عاملين غير الزيتون واللحم. صراحة شي حاجة مزيونه. غنشارك معكم الفطور ديالنا من بعد السبع. جوزناه بالليل، وهنايا في الصباح صورت معكم بعض اللقطات ديال الفطور ديالنا. هنا كما كتشوفوا الفطور ديالنا البسيط. كنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم ونكونوا خفاف ظراف على قلوبكم، وشكرا بزاف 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 على الكومونتيرات ديالكم، على التشجيعات ديالكم، وكنتمنى تزيدوا تدعموني وتشجعوني وتشاهدوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر باش كتعاونوني به، وجزاكم الله كل الخير يا ربي. والله يسهل على كل واحد، والله يلاقي كل واحد على حساب نيته يا ربي الحلو، الله يجيب السهلة والتيسير للجميع. وشي فيديو اخر.